البنات اللي شهاهم هذا المقيرط درتو في الفيديو وكنت ما حطيتش الوصفة. دخلوا للقناة الزوجة، تطلع لكم زوج قنوات. القناة الثانية دخلوا فيها، راني حاطة الوصفة بالتفصيل الممل. هذا المقيرط يذوب في الفم. شكرا لكم حبيباتي، نخليكم على خير، وما تنساوش ديروا لي لايك وديروا لي اشتراك في القناة. سلام.